انت عارف مزيان باللي كاينه الف طريقه باش نتفارقوا ونتهنى منك، باش نكتب نهاية تراجيديه القصة ديالنا. عارف مزيان باللي سهل عليا نكتب لك رسالة وداع نتمنى لك فيها حياة افضل وشخص افضل مني، ولكن كان ساهل كاع هاد الطرق معتمدة. كنغمض عيني على كاع الافعال اللي وليتي كدير معايا، كنحاول نسترجع ونتفكر الايام الزوينة ديالنا، كنتفكر كاع اللحظات الزوينة اللي دوزناها بجوج، ولكن خايفة يتقضى ليا صبري، ننساو بعضياتنا ونتفارقوا ونساليو بحال جوج غرباء تلاقاو صدفة في train، بحال شي شال اللي تنسى على غصن شجرة ولعبت الرياح بالمشاعر ديالو. كنخاف يكون الحب ديالنا هو اللي هضر عليه درويش في الكتابات ديالو فاش قال: الحب هو أن تجد ألف سبب للرحيل فتبقى.